يا ستنا. شو؟ Stretching. Okay. هيك شوي كمان بركي بنطفى بتغيير هالطقس. شفتي زودنا الصبح. ال sport عادة ما بحبه، ما بحب كثير الجيم، بحب الرقص، الرقص بحرك كل ال muscles. انت من Dancing with the Stars ما هيك؟ او كنت قبل تحبي؟ لا، كنت دايما احب الرقص بس ما كنت اعمل رقص. Okay. ف بس بلشت dancing، ما بكذب عليك جسمي فرق، كنا نتمرن كل يوم 5-6 ساعات. Hello. Stretching. Hi بونيتا. Hi مايك. فيرا dietitian، مايك ال choreographer، ونحن هون عنده بال Dance Factory، و he's my partner. نحن كنا ب Dancing with the Stars. فاذا هلا بنبلش اجري اليمين لقدام، 1 2 3، عندنا 1 2، تذكروا على طول عندنا slide، 4 5، بنسكر، نرجع شو عندنا؟ نفتح. نفتح، بعدين شو عندنا بونيتا؟ نبرم. نبرم، برافو عليكي. بنسكر، بعد ما خلصنا هون خلينا نكفي. Okay. عندنا kick لورا. يعني yes، باليمين. So بس نعمل kick بنحط تقلنا لورا وبنقرب لقدام. 1، اكيد هون your partner will be leading you.